محاربة الغش، يوفروا للدراري تعليم مزيان ويقراو الدراري مستوى مزيان ويقراو من اول العام والمواظبه، ماشي محاربة الغش. انت مخرج مطلع الدري مسالي مصفيها وتجيب ليه محاربة الغش. وغش، راه الغش راه كاين في الحكومة كلها، راه كاين فيها الغش. ما تقولش لينا محاربة الغش، توفروا للدراري التعليم مزيان، ماشي تجيب ليه جهاز جلس كتقلب فيه بحال كيبيع الحشيش. انا ما نكذبش عليك، ما عجبنيش الحال، لان مني جا ولدي قال لي دايرين لنا كيقلبوا فينا. واش هما كيبيعوا الحشيش؟ راه تلاميذ، راه خاصو يتوفر لهم جو باش يعطيو انا الدري البارح جا قال لي امي راه ما عجبنيش. المهم الحمد لله. حتى انا معاك، حتى حنا ما عجبناش هادشي اللي دار، هادشي اللي دارت الوزاره، تعدي على الشباب ديالنا. انسان داخل يقرا مقاتل مع ورقة وستيلو، مقاتل مع ورقة وستيلو، غادي تجي نتا توقف عليه. واخا هاد الشاب ولا هاد الشابة هادي يجي حافظ، automatiquement راه غير غادي يدخل القسم وغادي يشوف هاد الجو ان بنادم واقف عليه بحال اللي راه باغي يعتقلو، بحال اللي سارق، بحال اللي مرتكب شي جريمة. علاش؟ كما قالت السيدة، باغيين ديرو هاد الآلات ما نعرفو من الله شحال الملايير طايحة، 2000 آلة، إلا درنا لها هي مليون آلة، 2 المليار ديال السنتيم، 2 المليار ديال السنتيم باش تخلعو الأطفال، باش تخلعو الشباب. حتى انا ما عجبنيش هادشي وما عجبش المغاربة كاملين. المغاربة كاملين ما عندها حتى شي حاجة، ما عندها حتى شي حاجة. كما قالت السيدة، طلعو من الابتدائي، قرية من الابتدائي وغادي يوصل واحد المستوى عالي، غير يوصل للباك غادي يوصل واحد المستوى عالي. يا لا ابتدائي لا حتى شي حاجة، وتوصل للباك وغادي دير له هاد العرقلة. عندنا فيديوهات اليوم، غادي نشوفو les فيديوهات كيفاش واحد الشابة مخلوعة، واحد الشاب تا هو مخلوع، ونشوفو غادي نسمعو الآراء ديال التلاميذ، الحالة ديالهم اللي دوزو. كاين مراقبة، راقبو غلاء الأسعار، راقبو غلاء الأسعار. نتوما تتحاربو الغش، واش تتحاربو الغش ولا باغيين تشدو الغشاش؟ إلا تتحاربو الغش حاربوه في جميع الميادين، إلا باغيين تشدو الغشاش شدو الغشاشة الأخرين. غادي نسمعو الفيديو ومازال الحلقة طويلة إن شاء الله. نظرة، هذا نظرة ديال الأستاذ ولا مراقب. شوف النظرة، أنهم غادي تعتقلوا، كأنهم يستنطقوا، كأنهم مرتكبين شي جريمة. كيفاش هاد الشاب غادي يركز؟ كيفاش توفر له واحد الفضاء باش انه يركز وانه يقرا ويدير التمارين ديالو وانه يحفظ ويدوز الامتحان في مستوى عالي؟ واخا يكون جاي حافظ، واخا يكون جاي حافظ الطفل، هاد الشاب او هاد الشابة يوقف عليها الشخص بهاد النظرية، بهاد النظرة ديالو، بهاد الاسلوب، بهاد الطريقة هادي، كيف يدير يركز؟ بالعكس خاسر au départ. شوف. هكا باش غادي نقريو ولادنا بهاد الاسلوب، بهاد الاسلوب ال bac niveau bac. الأولى باك. الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية. هاد الشوفة هادو غادي ديروه إلا كان هاد الشاب ولا هاد الشابة غادي يخرج من الباك غادي يمشي يخدم، يمشي يتوظف، يعني من تما يخرج يمشي يتوظف. يعني درتي له هاد الآلة ديال الغش وهاد المراقبة وهاد الحراسة وهذا، نقولوا أن الإنسان غادي يخرج غادي يمشي يتوظف، غادي يشد الباك غادي ينزلو. ما معنى الباك؟ شديت الباك. شنو هو المقصود من الباك؟ الباك يعني محو الأمية، محو الأمية، هذيك الشهادة تعلن أنها محو الأمية، صافي. يعني قريتي، ممكن أنك تكتب برية، دير شي حاجة، المهم راك عاد قريتي فقط الباك. وفي البلاد ديالنا إلا شديتي الباك حبس باراك، إلا مشيتي زدتي هذيك هي الرزية. كل ما تتقرا كل ما تيقراوك فرص الشغل. وكاين الباك زائد باباك، هذه معروفة، الباك زائد باباك. باش ديرو حراسة على ولادنا بهاد الطريقة وبهاد الشكل كأنهم مجرمون، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم هذا منكر. واش حنا داخلين علينا بالسلاح عباد الله؟ واش حنا كنكريسيو؟ شنو هي التلاميذ؟ اللهم هذا منكر وشكرا. هذا عار، هذا عار على الفاسد خطا. اول حاجه اسمع، اول حاجه جينا فرحانين حيت شي حد ربح البارح الوداد طحناهم، ولكن هما حرمونا الفرحه هذه، الدعوه بهم الله. تلاميذ كلشي ما راضيش بالوضعية، ما راضيش بهاد الوضعية هادي. إنسان اللي كان هو تيحفظ هو تيراجع هو تيقرا، خصك تمشي توفر له واحد الجو، رجلو واحد الجو توجدولو باش أنه يدوز الامتحان مرتاح، نفسيتو مرتاحة. كيفاش يدوز هاد الشاب ولا هاد الشابة هاد الامتحان بهاد الطريقة، بهاد الأسلوب هذا، هاد الأسلوب هذا؟ راه ما يمكنش. الغش راه في جميع الميادين، الغش راه دازي في العيد، النص الكبير موظفين وما عيدوش. العيد ديال 500 درهم شريناه ب 2500 درهم، العيد اللي كان شحال هادي ب 1000 درهم شراو الناس ب 4000 درهم. تراقبوا الغش، راقبوا في الأسعار المرتفعة، يخي الزلايل 10 دراهم، بطاطا وصلت 10 دراهم، هذاك هو الغش. أي مجال حاربوا الغش، نتوما تتحاربوش الغش، نتوما باغي تشدو الغشاش. شاب جاي يقرا، داخل يقرا، جبد وريقة وستيلو ديالو، نتائج عطاوه فين يعمر فين يكتب فين يقرا، ويدخل واحد بالسلاح، دوز على البنت هكا، دوز على الولد هكا، تقلب له، طلعوه من التحت من الابتدائي هو طالع القراية. إن قادو التعليم ديالنا، إن قادو التعليم ديالنا ممكن نديرو الآلات، آلات 2000 آلة، 2 مليار السنتيم، هادي قدرت أنا ربما 10000 درهم. السلام عليكم. بغيت نوجه واحد الرساله للسي وزير التعليم ونقول له ان انت جيتي للوزاره باش تخدم الشباب، ماشي باش تحاربهم، باش نصلحوا التعليم من الجذر ديالو ونشوفوا المشكل فين كاين. باكي كنتي في لابارايات وكتخسر الفلوس ديال الشعب، كتخسرهم في الشعب باش تحارب الشعب. فلذلك كنتمناو تخدموا التعليم، راه ماشي انتخابات جايه وداك الشيء، ما تبقاوش تقادوا الصوره ديالكم. راه حنا الشباب حنا اللي كنضيعوا، حنا اللي كنقادوا المغرب. شكرا. امتحان l'anglais زوين، physique شويه صعيب وداك الشيء، physique ال mécanique. ونتمناو ان شاء الله يكون خير في اللي جاي. بالنسبه l'appareil اللي حطوا لكم واش خدامه ولا غير اشاعات ولا؟ l'appareil خدامه مزيان. الناس ما وفردوش بصح هي بحال الفردي كيجي عندك، كيجي عندك كيدير لك ها، كيشد حداك هكا، هادي هكا، كدوز بقيتي ديالو وكتمشي صافي. هادشي اللي كاين. لا لا لا، بقيت ما كانش، لا لا والو، كلشي عندنا واعي. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يحفظك. ماشي الشاب راك تيجي عنده بحال الفردي، شوف كيف عيشتي هاد الشباب، بلادو باغيين يقراو، باغيين ينجحو، باغيين يخممو المستقبل القدام، الامتحان ديالو دخل عليه بداك الطريقة. وديك l'appareil اللي جابوا راه حصلوا بها واحد الدري تينقل خرج، وبينا شي appareil بحالها، بينا شي ماكينة بحالها تكون في البرلمان يحصلوها يشوفوا فيها ولاد الشعب فين تيمشيو وشكون تيديهم وصافي، وديما كوكب تاع. فهمتي يا سي المنقذ؟ فهمتي؟ l'appareil اللي خصها تكون من بعد ان شاء الله، l'appareil خصها تكون من بعد، وفين غادي يديروها ان شاء الله؟ نتمناو يديروها ان شاء الله. سير اودي، الله يرضي عليك. الإخوة، السلام عليكم. عليكم السلام. اليوم غادي ندخل طول وعرض في واحد الموضوع خطير جدا كيمس ولاد المغاربة، كيمس مستقبل التعليم في بلادنا، وغادي نفضح العبث اللي شفناه كاملين هاد الايام في الامتحانات ديال الاولى بكالوريا في المغرب. تصوروا معايا تلميذ جالس باغي يركز، عقله طاير مع الورقة والستيلو، وفي امس الحاجة للهدوء والتركيز، حتى كتقتحم عليه القسم مجموعة من الاشخاص كانهم قوات امنية خاصة جاي يداهم شي وكر ديال المجرمين او شي معقل ديال الارهابيين خطيرين، هازين في يديهم الات واجهزة كشف الغش بحال الا داخلين عليهم بالاسلحة النارية، نازلين تصويب وفحص في التلاميذ الصغار ومركبين فيهم الرعب الحقيقي اللي طير لهم كل هذاك الشيء اللي حفظوه. طبعا حنا بغينا نحاربوا كاملين الغش، بغينا تكافؤ الفرص بين الجميع، ولكن هذا الاسلوب البوليسي وهذا التبرهيش اللي دارتو الوزارة، نعم، امام الكاميرات مع الدراري الصغار، ولا تعنيف نفسي خطير جدا في ظرفيه حساسة جدا. زيدوا بالتعليم القدام. كل من وهو كيفاش تخوفوا الشباب ديالنا وليداتنا، كيفاش تخوفوهم بهذه الطريقة ما فهمناش. يعني لخص كلشي، والشاب اللي قبل من هذا لخص كلشي، ولا نشوفوا شباب واحد اخرين اللي يخلصوا كلشي. داكشي اللي نقولو حنا ونهضروا عليه حنا كاملين اللي يقولوا الاخوان ديالنا، حتى شي واحد ما عجبو هاد الطريقة ديال الوزارة باش تسير هاد الامتحانات. هاد الجهاز المهمة ديالو التقاط هل هناك مكالمة داخل القاعة، كاين un signal، واش كاين fréquence. ملي كتكون مكالمة يعني كاين واحد fréquence، واحد التردد كيكشفوا، وكنقدروا نوصلوا بالضبط فين اش من طاولة بالضبط، وإلا دعات الضرورة كنوصلوا حتى اش من بلاصة في الجسم ديال الانسان مخبي هاد الوسيلة ديال الغش. حنا درنا التجربة في التكوين ديالنا جد ايجابية، بقينا كنديروا des simulations، يعني الاستاذة كنديروا فيها التجربة انك دير في التقاشر ديالك تحت كي حنا كيقولنا في les pieds، كدير هنا اللور كيقولنا ال bas du dos، يعني جهاز المكالمة وارده كيضبطها. الجهاز هو جهاز زجر الغش. حنا المهمة ديالنا حسب التكوين اللي درنا وحسب يعني التكليف اللي جانا، انا والاستاذه حنان معكم الاستاذ الشاطي مكلف زجر الغش مركز يعقوب منصور. المهمة ديال هذا الجهاز هو تحديد هل هناك حاله، يمشي يقلب البلايص اللي غادي يقلب، وجربوا في الاستاذة المسائل ولقاو داكشي هو هذاك. الله يكمل بالخير السي المونتاج، سي المونتاج، سي المونتاج، الله يكمل بالخير. جهاز aucun risque. يعني ملي كيعطينا هنايا aucun جهاز وكاميرا، هذاك التلميذ، هاد التلميذ، هاد التلميذ واش غادي يركز؟ السي المونتاج، هاد التلميذ هذا غادي يركز، الكاميرات تصاور الآلة خدامة. دابا هاد التلميذ هذا واش غادي يركز؟ واش يمكن له يجاوب صحيح؟ فهمني السي المونتاج، شتك ساكت. عندي حوايج في رجلي، شنو كنت سارس في رجلي وصافي كيهبط سكاني كتغوت كيف كيقول لي عندي الحدايد، كيزيد يهبط عاوتاني كيعاود يتكي. ماشي غير انا، سمع لي قولي صاحبي. والله الامتحان داز في متناول الناس اللي كيقراو، ماشي الناس ديالي، ماشي بحالنا، ماشي بحالي هذا صراحة، بحال الصديق ديالي. دخلنا على حسب الحراسة، دخلت الامتحان تسيب لي استاذ دار التليفونات. صافي بقيت جالس تماك، عمر صراحة شي حاجة اللي عارف اللي حافظ كدا. المهم شي بركة هيدا. لا لا، يخطئوا السؤال. كاين وكاين صراحه. قلت لك صافي عمر داكشي، جابوا ديك الشباب ضاحك، الشباب ضاحك. مني مشكلة الشابات المغربيات اللي باغي يدوزو امتحان ولا تحفظ وتجي توقف عليها بديك الآلة. غادي نشوفو واحد الشابة طريقة باش وقف عليها. شوف شوف مسكينة، شوف الصورة ديالها تعبر لك على كلشي. الصورة ديال هاد البنت هادي تعبر لك على كلشي. لا حول ولا قوة إلا بالله. اول تخلعنا الواحد دا كيدوز داك الجهاز، واحد الدري حصل عاوتاني في حاله غش، داروا ليه حاله غش، بقى فيا اللي وجد راه غيحصد واللي ما وجدش راه ما غادي يدير حتى شي حاجة. داكشي داز زوين الحمد لله. داكشي داز في المتناول، وكنشكروا استاذ ديال العربية بزاف، استاذ ديال العربية اللي حيت عاوننا وقف معنا بزاف ديال الحوايج، شرح لنا بزاف ديال الملخصات، عطانا بزاف ديال الوطنيات، وكنشكروا جميع الاساتذة والله ينجحنا كاملين. صراحة الامتحان ساهل، بالنسبة للناس النظري الامتحان اللي ساهل، غير اللي ما بغاش يخرجوا وصافي. الله يسهل على الجميع يا ربي. المهم تحية للأساتذة اللي تيتعاملوا مع التلاميذ ديالنا، تحية للأساتذة الشرفاء اللي ما تيغلطوش وتيحاولوا انهم يخففوا هذاك التلميذ أو التلميذة، تحية لهم. السلام عليكم. بغيت نوجه واحد الرسالة للسي وزير التعليم، ونقول له ان انت جيتي للوزارة باش تخدم الشباب، ماشي باش تحاربهم، باش نصلحوا التعليم من الجذر ديالو ونشوفوا المشكل فين كاين. باكي كنتي في l'appareil. شتو الامهات جايبين الماء تيتعرضوا، ماشي لولادهم تيتعرضوا، الدراري كاملين تيقراو عطيوهم الماء، تيخفوا عليهم stress، تيخفوا عليهم الضغط، لان هادي ماشي ساهل انك تدخل، مثلا تقول انك تدخل تقرا جاي تعمر الورقة ديالك المسائل ديالك وقف عليك. كيفاش هاد بنادم هادي يركز؟ بالعكس خصك توفرلو المناخ ديالو، الجو ديالو، تخلي نفسيتو مرتاحة باش يعطي داكشي اللي عندو، يخرج الطاقة ديالو اللي عندو ويعطي داكشي ويكون داكشي في المتناول ديالو. يعني باش تدخل وتفاجئو بداك الآلة وداك السلاح، تنسميه أنا سلاح تفاجئ الشباب ديالنا، راه ميمكنش. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله يدير في الخير والله ينجح الشباب ديالنا والله يوفق الجميع. السلام عليكم.